لا، وراه انت اللي داخل، انا اللي على برا، انت اللي خصك تحل ليا. بصح نسيت. السلام عليكم. انا شوف اخويا، حنا ما كنشريوش داكشي، الله يعاونك. على نجلاخه هذا اش بغيتي؟ الله يخليك اسيدي، انا بغيت نقول لك بلي شوف ما تقول لي ما نقول لك شي داكشي ديال خذ شيتا فابور وخذ شامبوان فابور وتلصق لي ماكينة الصابون انا ب 4000، داكشي راه حنا عايقين به. ها؟ لا سيدي، سي انا راه هو زكريا ال PDG ديال سيدي. بوسالم بوسالم، اشنو هاد الفوضى اللي ما من عاوتاني؟ شكون هادشي؟ قال لك زكريا الجيجي. شنو زكريا الجيجي؟ زكريا ال PDG. زكريا زكريا ال PDG، المدير ديال ابو سالم. لا. المدير ديالي. لا. المدير زياد. ديالي. لا والله ما هو بالله، شحال الدراري صغار هنا ولا؟ صافي. اجي هز معايا دوك الزرابي اللي قلت البارح. يلا. بوسالم. الله يسمح لنا بدا سي زكريا وصافي. كيف كدير؟ ماشي مشكل. كنقلب على الساروت. الساروت. عطيني حط الكرة. شنو هادي الشكارة هاد السيد؟ فيها السيديات. شنو السيديات داير فيها الدواسة، الخدمة ديال الدواسة. شي dossier خالص. سي زكريا، ياك ما نجيبلك شي حاجة باردة تشربها؟ واخا سيدي زياد الله يخليك، سي صريبة تكون باردة. باردة باردة. اللي محماها تقطع يد. واخا سي زكريا. الله الله. دي جي، ها دي جي. نعم. دي جي كديروا داكشي ديال العراسات والموسيقى ياك؟ لا، ماشي DG، انا ال PDG، يعني الرئيس المدير العام ديال الشركة اللي خدام فيها السي زياد. مسكين. انا سي زكريا. OK merci. سي زياد الله يجازيك بخير، الله يسقيك من الزنه. امين يا ربي، اللهم امين. نعم نعم. زياد. شنو مسالم؟ هذا هو داك المدير النصاب اللي ما كيخلصكش. لا ماشي هو، لا هذا راه سي زكريا، انا درت لك على مدير هذا. هذا هو اللي جرى عليك كتعجبك اختو. لا بوسالم فهمني. واش كاين شي مشكل سي لا لا ما زياد؟ كاين حتى شي حاجة سي زكريا، غير قلت لي راه سي زكريا كان مهلي فينا الله يعمر ليه الدار. الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير. هذا وسي زياد ما عرفتيناش هذا الاخ الصحيح، هذا ال costaud. هذا ياك ما خوك؟ لا لا ماشي خويا، هذا بوسالم بحال خويا، هو صاحبي وعشرة قديمة. هي مصرفين سي بوسالم، مصرفين. بوسالم. الله يبارك فيك. ها؟ بوسالم. ما يكون عندك باس. ما قلتيش لنا سي زكريا شنو سبب الزيارة الزوينة المفاجئة؟ ما نعرف. شنو هو؟ الله يذكرنا بالسعادة. امين امين. بس غنقول لك سي زياد. نعم. عندي مشكل مع المرأة. سي بيسا عقل لا وراس الحانوت. اش من راس الحانوت وراس الدرب؟ اش كتخربق؟ سي زياد خليه يكمل، هادشي راه مهم اللي كيقول. لا راه ما عندوش علاقة مع. كمل السي بوسلالم. سي كتخلطو كيطول ان شاء الله. اش كيطول ابو سلالم؟ كيطول العشرة زياد، خليني نهضر، كيطول العشرة. وسي تبارك الله، السي بوسناضل مفادنا. بوسالم. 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 تبارك الله تبارك الله تبارك الله، كلك حيوية وطاقة. سي بيسا حتى هي وسكين كبير وخرطوم. اش كترون دابا؟ سي زياد قال لك الطاقة صاحبي. اش من طاقة عشاب انت؟ سي زياد انا مزوق فيك قيد كاع السي اللي قال لك. صافي دابا كمل لنا. ايوا كيف ما قلت لك السي زياد، البارح في الليل دخلت للكوزينه نغسل تي موعنات. دارت ليا كاس، دارت كاس، مالو كيغوت؟ دارت كاس، خليه يغوت، دارت كاس. ما فيها باس، ما فيها باس السي زكريا. المرأة عندي يديها طويلة. شطابة. قلت مزيان نغضب عندك السي زياد. يغضب عندك الخير الربح. ونيت حتى انت راك غضبان مني، قالوا لي في الخدمة. المدير ديالي خليه يهضر، خليه يهضر ابو بوسالم. كنضحك معاك، كنضحك زعما باش نردك الخدمة. بارك الله فيك، هذا خبر زوين، خبر زوين ابو سالم. وقيلا نجيبوا شي حاجة نشطوا بها، ناكلوا شي حاجة. بيتزا fruits de mer sans champignons. انا زيد. شنو انت؟ بيتزا fruits de mer. fruits de mer ودير فيها les champignons. les champignons. هو هذاك، هو هذاك. زياد شنو؟ قول لي قطع عليا 8. علاش زعما على 8؟ لا قطع على 4 ما كتشبعنيش. بوسالم انا مزاوك. دير عقلك. كون هاني. انا جاي سي زكريا. زياد ما تعطلش. ما تعطلش. مسكين. تيجي. سي بوذنيبه. بوسالم. ياك ما كثرتي من الخلطة. لا انا غادي ندير فيك بريزيل. صح. راجل. مرة. الراجل يكون سبع. وقف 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 وقف. ها هو. غوت. ندفع الصدر. لا ما تدفعش شي حاجة ما عندكش. OK merci. هذاك الشيء التسبيق ما عندك ما دير به. OK merci. تغوت عليها كتجي عندك. نهرب انا. لا. تخرج فيها عينيك. ببوثه. اسكت. وكتوقف وكتصرفقها. انا ولا انت؟ انت. لا لا، انا ما عنديش مع العنف ضد النساء، انا انسان اليف. صرفق. انا مرتك. كيفاش انت هو مرتك؟ حبيبه توحشك. لا عندك حبيبه. مع راسك يلا. يلا. انت ماشي مرتي. صرفقه. لا، صرفقه. تقصح. صرفقه. مجهد مجهد. غنقصحك. مجهد. تقصحني. لا لا، بغيتي تصرفق مرتك هكا. تجي تجي تجي. انا جبت البيتزا وحطيتها في الكوزينة. سي زكريا، سي زكريا، سي زكريا، مالك شي لاباس؟ سيدي يا زيدي. جيت مالك لاباس، شنو واقع؟ لا كنت ناعس زوينة عندكم في الداري. ولكن شنو مالك، اش وقع ليك؟ سي بوسلالم. مالو؟ يدي قاطحه فيها البركة، نصرني بالتصرفيقه وحدها. اسمح لنا سي زكريا، الله يرحم سيدي. نعم. سي غدا انت. مالو؟ بلا ما تزيد السرقة. OK merci. بوسالم.